نوضي طيبي لنا قهوة يا مينا، نوضي وديري فيها نص مغرفه سكر. déjà السكر وطالع لي، ما كان لاه تزيدي لي السكر تاعك انتي. هاني رايحة نطيبها لك، هاني رايحة. و sinon جا نطيب لك الحليب تشرب يا وليدي. مع sinon جا وليدي، وش بيك؟ والله غير بردت، اما هاني نرجف. هاك تشوف المجيد ولا ماكش تشوف؟ فورنو استخسرتو في ولادك، كون يمرض والله غير انت اللي تداويه بصواردك هذوك اللي راك تخبي فيهم. ايه، تقولوا فرماجه هو ثاني. حنا بكري كنا نرقدو والثلج يصب علينا وما نهضر والو، وهو جالس شوية برد بدا يشكل لهنا تقولوا مرا. ما تقوليش فرماجه، ما تقوليش فرماجه. ايو، قال له فرماجه. إيه، اسكت برك انت، اسكت، نسيت روحك محسوب. بصح المجيد ولا غير السينوجة عنده الحق، الحالة برا راهي باردة والدار راهي باردة، ماكش تشوف الصالو كيفاه جامد يا اخي. دخلنا في الشتا، ولا روح شعل لنا الفرن وخلينا نتفاهم شوي. اخ، ثاني من الفرن تاع الغاز، يرحم والديك. نشعل الفرن تاع الغاز انا ومن بعد تجيني تريميستا ب 1400 الف. لا اله الا الله محمد رسول الله. الواحد ما يلقاش واش ياكل ويشرب وتحاول يشعلوا الفرن. غير خلينا هكذا، الشهرية راهي قيس قيس. واش بيه جدك انت عايشك؟ تخلينا نقرمو من البرد ولا ما راك الشيخ اللي بلاني بيه ربي. اصبروا برك، اما كاين واحد الحل نعطيه لكم، بربي ان شاء الله يعجبكم. او غير اسكت عليا انت عايشك، الحلول تاعك يوجهوا لي قلبي. ولا روح قول لي وشني الحل هذا. يروح بي عند ال quincaillerie يشري لنا فيها شوفاج صغير، résistance هذيك اما ومليحه وتسخن وتقدري تشتري فوقها القش وما تقتلناش، au moins تمشي بال électricité ماشي كيما الغاز. والله غير يعطيك الصحة وليدي الهاني، أول مرة فرحتي بالهضرة تاعك. والفرن هذا نقدروا نشعلوه وقت ما نحبو ونطفيه وقت ما نحبو يا أخي. اها. هاي المجيد، روح كي الفحل شريه لنا وارواح. انا مانيش مهبول في راسي، انا نروح نشري شوفاج غالي ويزيد ياكل électricité من فوق. صار هكذا الشوفاج يسوى خير علينا احنا. والله ما تجيبوش النهار هذا ما نقعد لك نهار في الدقيقة هذه. هاي روح شوف شكون يطيب لك وتعشيك وتوكلك امالا. خلاص خلاص، راني نضحك برك، ما تتقلقيش ما تتقلقيش، هاني نايض نشريه دوك نجي. ولياي، صحيتي يا ماما صحيتي. من بعد نتفاهموا عليها انت. 2 hours later. أو السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله، مرحبا بك عمي المجيد. ما نلقاش عندك الفرن وهذاك اللي حمي بال électricité؟ يقولوا له chauffage électrique عمي مجيد، كاين إيه. بقدا يدير؟ 4 ملايين و500 برك. لطيف، والله غير غالية وياكل électricité بزاف. هو ماشي بزاف عمي مجيد، ما ياكلش بزاف، حاجة قليلة برك. يدي واحد جربو ولا ما عجبكش قلبو normal، يا انت تاعنا. يعطيك الصحة وليدي الدهماني، يعطيك الصحة. هاي يعطينا واحد اي. بصح نوصيك عمي مجيد، ما تخليه الشاعل فوق 4 سوايع. A few moments later. بارك الله فيك المجيد، هكذا الصالو ولا سخون والولاد راهم دافين، الحمد لله. يا ولا ما يدفاوش عايشك، يا 4 ملايين و500 خرجت من الجيب، يدفاو بالسيف عليهم. حيح، هذا وين سخنوا يديا. يعطيك الصحة بابا، ربي يطول في عمرك. بصح كاينة حاجة نوصيكم عليها، او قال لي السيد اللي شريتو اليه ما تخليه الشاعل فوق 4 سوايع، سما كل 4 سوايع طفيه زيدي شوي وشعليه. ها متهني يا المجيد متهني. 6 hours later. اش البركة، او شني الريحة هذه يما؟ راني نشم في ريحة الحريق. والله غير صح، انا ثاني قاعد نشم فيها. او شني الدخان هذا اللي يخرج من الفرن؟ او جري طفيها ويكلادي على راسنا. هاني راح نطفيها.